السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، مع الوسيلة الثانية من وسائل إصلاح البيوت، بعد أن تكلمنا في الدرس الماضي في الوسيلة الأولى وهي اختيار الزوج واختيار الزوجة، نتكلم في الوسيلة الثانية وهي إصلاح الزوج والزوجة. أي بيت من بيوت المسلمين لابد أن يكون في حالة من الثلاثة، أي حالة من الثلاثة، إما أن يكون الزوجان صالحين، وإما أن يكون الزوج صالح والزوجة غير صالحة، وإما أن يكون الزوجة صالحة والزوج غير صالح. ففي هذه الأحوال الثلاثة إذا كان الزوج والزوجة صالحين فهذا فضل من الله تبارك وتعالى. إذا كان الزوج صالح والزوجة غير صالحة، أو الزوجة صالحة والزوج غير صالح، فكلاهما يعني غير صالح والآخر صالح، فيجب على كل واحد منهما أن يسعى في إصلاح الآخر، لأن صلاح الزوج وصلاح الزوجة هذا يقوم عليه صلاح البيت كله. صلاح البيت كله قائم على صلاح الزوج والزوجة، لا سيما الزوجة، لأن الزوجة أكثر أوقاتها تقضيها في البيت مع الأولاد، وكذلك هي مسؤولة عن مراعاة زوجها. فالله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن الكريم أنه امتن على نبيه زكريا بإصلاح زوجته. قال الله تبارك وتعالى: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له وأصلحنا له زوجه. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: أصلحنا له زوجه يعني كانت لا تلد فأعطاها الله تبارك وتعالى الولد. وكذلك قال عطاء قول آخر في إصلاح الزوجة، تخيل ماذا قال؟ قال عطاء: كان في لسانها طول فأصلحها الله عز وجل. فالله سبحانه وتعالى يصلح الزوج ويصلح الزوجة، ولكن هناك وسائل. فيجب علينا أن يكون كل إنسان منا حريص على إصلاح الآخر، ليس من أجل إصلاحه فقط، بل من أجل إصلاحه هو وكذلك البيت كله. فإذا كان الزوجة غير صالحة فيجب على الزوج أن يسعى سعيا حثيثا في أخذ الوسائل المناسبة لإصلاح زوجته. أول هذه الوسائل أن يدعو الله تبارك وتعالى لها، أن يدعو الله عز وجل لها. فالإنسان ينال ما يريد بالدعاء، أن يدعو الله تبارك وتعالى، ولا يعجز الإنسان عن الدعاء ولا يستقل بالدعاء، فالقلوب بيد الله تبارك وتعالى يقلبها كيف يشاء. يدعو الله تبارك وتعالى أن يصلح زوجته. بعد الدعاء كذلك مطلوب أنه هو يحضها على أعمال الطاعة، يحضها على أعمال الطاعة. هناك صلاة، هناك قراءة قرآن، هناك أعمال أخرى. فإذا كانت المرأة تصلي فلا ينبغي للرجل أن يقدم حاجياته على الصلاة وعلى عبادة الله تبارك وتعالى، فيجب عليه أن يتفقد المرأة وأن ينظر إلى أحوالها أولا، ينظر هي صلت أم لا، أدت الصلاة في معادها أم لا، مشغولة المطبخ إلى أن يؤذن الأذان الآخر قبل أن تصلي الفرض الذي قبله، ولا صلت في ميعادها. يسألها أولا: صليت أم لا، صليت ولا لا؟ إن لم تصلي يقول لها: صلي أولا، أنا عندي أن تصلي في ميعادك أحب إلي من أن آكل، أحب إلي من أن ألبس ثيابي ومكوي، أحب إلي أن أنا أنام في فراشي وهو مرتب. هذا أولا عندي، مقدم عندي أن تصلي أولا. يعلمها ويربيها ويربي عندها أن أداء الصلاة وأداء حق الله تبارك وتعالى مقدم على حقه هو. ففي المقام الأول الزوج لابد أن يسعى في إصلاح زوجته من خلال هذا، أن يجعلها تحافظ على الصلاة. برضو كذلك هناك أعمال حض النبي صلى الله عليه وسلم عليها: التعاون بين الزوج والزوجة. التعاون بين الزوج والزوجة بإيه؟ بأن هو يذهب يقوم الليل ويوقظها، وبرضو كذلك هي تقوم الليل وتوقظه، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رحم الله امرأ
قام من الليل فصلى وأيقظ أهله يعني امرأته، فإن أبت نضح في وجهها الماء. ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها، فإن أبى نضحت في وجهه الماء. ده اسمه تعاون على الطاعة، ودي طاعة نافلة مش فرض ولا حاجة. فإذا كان التعاون في النافلة اللي هي قيام الليل هذا مطلوب وحض عليه النبي صلى الله عليه وسلم، لا شك الفرض أولى. فيجب عليه أن هو إذا أراد أن يقوم الليل أن هو يوقظ أهله يعاونها. وبرضه كذلك هي ده من باب إيه؟ من باب أن يجتمع على أمر طاعة، أمر طاعة دعوة لله تبارك وتعالى، أمر عمل خير لله تبارك وتعالى. الله سبحانه وتعالى عندما ذكر الأعمال الصالحة قال عز وجل: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والقانتين والقانتات والخاشعين والخاشعات والصائمين والصائمات. أشرك الله تبارك وتعالى بين أعمال الرجل والمرأة. الله تبارك وتعالى جعل هذه المشاركة من أجل إيه؟ من أجل التعاون. فكذلك هذا من الأمور التي يجب عليه أن يفعلها. بعد كده الإنسان الزوج لازم ولا بد أنه هو يفهم زوجته، يشوف مداخلها مخارجها، يشوف إيه اللي بيغضبها إيه اللي بيرضيها. لا يتعمد أن يفعل أشياء تغضبها، لا سيما إذا كان يستطيع أنه هو يتفادى هذه الأشياء، أنه هو يعلم كيف تفكر زوجته، كيف تتكلم، ايه اللي يرضيها، ايه اللي يغضبها، ايه اللي يجعلها تكون سعيدة. لابد ان يسعى الزوج في سعادة زوجته اذا كان يملك ان هو يفعل هذه الوسائل. فهم الرجل لامرأته يريح الطرفين، وبرضه في المقابل المرأة اذا فهمت زوجها لا شك هذا يريح الطرفين. ففهم الرجل للمرأة هذا لا شك يحل مشاكل كثيرة جدا. أكثر المشاكل التي يفسد بها البيوت ويطلق بها الزوجات ويشرد بها الأسر لأجل سوء تفاهم بين الرجل والمرأة، وليس هناك عند أحد الطرفين استعداد أن يتنازل. والله العظيم حالات طلاق بتحدث على أتفه الأسباب وأقل الأسباب. ولو أن الرجل فهم المرأة، ولو أن المرأة فهمت الرجل، والرجل تغافل، والتغافل هذا من أعظم الأخلاق في البيت، أن الرجل يتغافل عن أخطاء المرأة. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يكرمهن إلا كريم ولا يهينهن إلا لئيم. فالرجل عنده استعداد أن هو يكرم المرأة. ليه؟ لأنه عنده قدرة وطاقة وكمال عقل أكثر من المرأة. طبعا ليس عيبا في المرأة أن هي يكون عندها نقص عقل، ولكن هذا من كمالها، هذا من كمال المرأة. فيجب على الرجل أن هو يسعى في إصلاح زوجته أولا بأن هو يحضها على فعل الطاعات الواجبات، ثم على فعل النوافل، ثم يفهمها ويعلم كيف تفكر، ثم يتغافل عن بعض أخطائها التي يتغافل عنها. أنا لا أقول تغافل عن أشياء خلقية أو سلوكية خطيرة، ولكن تغافل عن أشياء وأخطاء ممكن هي تمر في غضون الأحداث. بعد كده يجب عليه أن يعاونها في أن يكون لها نصيب في قراءة كتاب الله تبارك وتعالى، لا أقل من أن هي تحفظ شيء، يعلمها إذا كانت أمية يعلمها الفاتحة، يعلمها شيء من القرآن. إذا كانت تقرأ وتكتب يحضها على حفظ شيء من القرآن، تذهب إلى حلقة القرآن تحفظ فيها، تقرأ القرآن، يحضر لها مصحف هدية تقرأ شيء من القرآن. النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه رجل يريد الزواج، فقال النبي صلى الله عليه وسلم له: يلتمس مهرا، فأخبره أنه لا يجد، فقال: التمس ولو خاتم من حديد. قال: لا أجد يا رسول الله، ليس عندي إلا إزاري، ليس عندي إلا إزاري. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أعطيتها إزارك جلست بلا إزار. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: زوجتكها بما معك من القرآن. في الرواية الثانية أن يعلمها السورة. فالإنسان يجب عليه أن هو يعلم امرأته كتاب الله تبارك وتعالى. والله لو إن إحنا كان في بيوتنا شيء من التعاون على البر والتقوى وعلى الطاعات لوجدت البيت أسعد ما يكون. برضو كذلك يجب عليه أن يحضها على قول الأذكار. الأذكار للمرأة بالذات مهمة جدا، لأنها مشغولة وبتنشغل عن مثل هذه الأشياء. يحضر كتب الأذكار ويحضها عليه. قلت الأذكار، طيب سيب اللي في ايدك وقول الأذكار.
إقراء الأذكار، يحضها على ذلك، لأن قول الأذكار بيحفظ المرأة ويحفظ البيت من كل سوء ومن كل الشرور. برضو كذلك يسمح لها الزوج في إعطاء شيء من الصدقة من بيته ومن أمواله، لأن المرأة مقيدة مربوطة لا تستطيع أن تصدق من بيته إلا بإذنه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ولا يحل لها أن تأذن في بيته إلا بإذنه. فيجب على الرجل أن هو يأذن لها في شيء من الصدقة، ولا يحرمها من ثواب الصدقة وأجر الصدقة، بل يعطيها الفرصة والإذن أن تعطي من الصدقة حتى تتعلم وتزكي نفسها وتزكي قلبها بإعطاء الصدقة كما ذكر الله تبارك وتعالى. برضو كذلك يجب على الرجل أن هو يوفر لها وسائل العلم الشرعي، يعني يوفر في البيت كتب في الفقه، كتب في العقيدة الصحيحة، كتب في الأداب، في الأخلاق، في التفسير. وإذا كان هناك درس يعقد يجب عليه أن هو يأذن لها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. لو المرأة استأذنتك أن تذهب إلى المسجد تحضر درس، ائذن لها. إذا استأذنتك من أجل أن تذهب لخطبة الجمعة، ائذن لها. ما أنت بتأذن لها تروح السوق، تذهب إلى السوق، تروح السوق وسط الرجال، تأذن لها تروح المستشفى والعيادة، تأذن لها بتروح المدرسة وتروح الشغل وسط الرجال. لماذا لا تأذن لها أن تذهب إلى بيت الله تبارك وتعالى تتعلم درس، خطبة الجمعة، حلقة القرآن؟ لماذا تمنعها من هذا وتبيح لها هذا؟ شك هذه مناقضة. فالرجل يجب عليه أن يوفر وسائل التعليم الصحيح لزوجته، سواء بنفسه وهو يعلمها أو يأذن لها تتعلم في أماكن التعلم في الحلقات والدروس وخطب الجمعة. فيجب على الرجل أن يراعي إيمانيات زوجته في ذلك. برضو كذلك يجب على الرجل إذا رأى امرأته تصاحب امرأة غير صالحة وسمع عنها أنها غير صالحة، يجب أن يحذرها من ذلك، يقول: هذه المرأة لا تصاحبيها. ويجب على المرأة أن تسمع كلام زوجها وتنصت إليه وتستجيب له، ويمنعها من مصاحبة غير الصالحات، لأن كتير جدا من النساء بتميل إلى غير الصالحات، تميل للفاسقات تصاحبهن. يجب عليه أن يمنعها من مصاحبة هؤلاء، وباللطف وبالرفق وبالحسنى كما ذكرنا. برضو كذلك عامة يجب على الرجل أن يمنع عن زوجته كل باب فتنة يدخل إليها، سواء كان فتنة في الدين أو فتنة في الدنيا أو فتنة في أي شيء، يمنعها. ليه؟ لأن الرجل مسؤول عن بيته وإصلاح بيته كذلك. فالرجل يجب عليه أن يسعى في إصلاح زوجته بكل هذه الوسائل وغيرها، يتفقد إيمان زوجته، يتفقد صحة زوجته، يتفقد فرح زوجته وحزن زوجته. يجب عليه أن يسعى سعيا حثيثا في كل شيء يسعد زوجته ما دام لا يكلفه شيء. هذا بالنسبة للزوج. بالنسبة للزوجة، لا شك كتير جدا من البيوت فيها الزوج عنده مشاكل خلقية ومشاكل سلوكية، وممكن مشاكل عبادية، لا يصلي، ممكن لا يصوم. يعني بعض الزوجات جاءتني تشكو شكوى مريرة جدا، تقول: زوجي يأتي في الظهر في رمضان ويأمرني ويجبرني أن أصنع له الغداء عشان يتغدى، ويأتيني بطريقة متوحشة، بطريقة سيئة جدا. فهذه الأفعال مع الأزواج، المرأة يجب عليها إذا كانت تقية الله تبارك وتعالى تريد إصلاح زوجها، يجب عليها أن تفعل 3 خطوات أو 3 وسائل. الوسيلة الأولى في إصلاح زوجها كما بدأنا مع الزوجة أيضا الدعاء، لأن سلطة المرأة على الزوج غير سلطة الرجل على المرأة. المرأة سلطتها على الزوج ضعيفة أو قليلة، إنما الزوج له سلطة على الزوجة. فالزوجة بيكون إصلاحها لزوجها إصلاح التماسي، إصلاح بالرفق، حتى لا يظن أنها تفرض عليه شيئا. فأول شيء الدعاء. إذا كان الزوج متسيب، إذا كان لا يصلي، إذا كان سيء الخلق، إذا كان بيعمل معصية معينة، بيشرب، إذا كان له علاقات محرمة مع النساء، عافانا الله وجل وإياكم من كل سوء، فالمرأة
ما يكونش أول حل عندها الطلاق، تطلب الطلاق. فلعل الله تبارك وتعالى قدر أن يكون معك هذا الرجل حتى تسعي أنت في إصلاحه ويصلحه الله تبارك وتعالى. وكم من الأزواج الذين كانوا فاسدين أصلحهم الله تبارك وتعالى على أيدي زوجاتهم. والله تبارك وتعالى يقلب القلوب، وقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. ويكفيك أن تعلمي أن الله تبارك وتعالى جعل امرأة صالحة من أهل الجنة تحت أطغى رجل على وجه الأرض، وبرضه كذلك جعل نساء كافرات تحت أزواج مؤمنين بل أنبياء، سيدنا نوح وسيدنا لوط عليهما الصلاة والسلام. فكما أن هناك زوجات غير صالحات كذلك في أزواج غير صالحين. فيجب على كل إنسان مننا أن هو يأخذ الخطوات في إصلاح الزوجة، والرجل والمرأة تأخذ الخطوات في إصلاح الزوج، لأن إصلاح الزوج والزوجة هذا إصلاح البيت، إصلاح الأولاد، إصلاح مستقبل الأولاد، إخراج جيل يرضي الله تبارك وتعالى. فأول شيء مطالب به المرأة الدعاء، تدعو لزوجها في سجودها، في مواطن الاستجابة، في الصيام، مواطن الإجابة بين الأذان والإقامة، في نزول المطر، في مواطن الإجابة تدعو الله تبارك وتعالى: يا مقلب القلوب قلب قلب زوجي لطاعتك، يا رب اهديه، اللهم أصلحه يا رب العالمين، اللهم كره إليه الكفر والفسوق والعصيان وحبب إليه الإيمان وزينه في قلبه يا رب العالمين. ادعي ربنا سبحانه وتعالى أن يصلح الله تبارك وتعالى زوجك، ولا يهلك إنسان مع الدعاء أبدا. وأنا أعلم جيدا مرارة النساء اللواتي يجدن سوء خلق من أزواجهن، أعلم ذلك جيدا والله. كثير جدا من الزوجات تأتي وتشكو: زوجي له علاقات محرمة، زوجي ينظر في التليفون إلى أشياء محرمة ويريدني ويجبرني أن أنظر معه، زوجي يسمع المسلسلات والأفلام ويجبرني أن أجلس معه، زوجي يشرب المخدرات، زوجي يغيب بطوال الليل ولا يأتين، زوجي يجلس في البيت ولا يعمل. هذه شكاوى كثيرة جدا مريرة للأسف الشديد، لأن الرجال يستجيبوا في هذه الأيام إلى وسائل الراحة وإلى وسائل الشهوات التي تفسد بيوتهم. فإحنا عندنا حلين: إما تطلقي وإما أن تصلحي. فأنا أنصحك أن تصبري في إصلاحه أولا، لأن إصلاح الزوج هو إصلاح البيت. فأول شيء الدعاء. الأمر الثاني الصبر عليه، تصبري عليه، يكون عندك صبر في العلاج. مش ما جابش نتيجة مرة أنا أطلب الطلاق، لا، أنا أصبر عليه. الوسيلة دي ما جابتش نتيجة أنتقل لوسيلة أخرى، ما جابتش نتيجة أنتقل لوسيلة أخرى، هذه لم تأتي بنتيجة أنتقل لوسيلة أخرى، وهكذا. إن أنا أنوع وسائل النصح، أنوع وسائل الإصلاح، وإذا لم تأتي وسيلة بنتيجة أنتقل إلى وسيلة أخرى. والله سبحانه وتعالى يأجرك على ذلك. فكرش إن أنت مش غير مأجورة، لا، ده أنت بتقومي بجانب دعوي عظيم جدا، جانب دعوي عظيم جدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. إذا كان الرجل ده زوجك، وماذا كان زوجك ده فيه إصلاح لك وإصلاح للأولاد وإصلاح للبيت كله وإصلاح لمن حوله، وكذلك إصلاح لبيت أبيه وأمه وإخوته، أن تقوم بدور عظيم جدا. فيجب عليك الصبر عليه، إن المرأة تصبر على الزوج لأنه له حق عليك طبعا، وحق الرجل كبير جدا جدا، وهذا الحق يقتضي عليك أن تصبري على إصلاحه. واعلمي أن كلامك إن شاء الله سيؤثر فيه يوما ما. الوسيلة الثالثة إعانته، إن أنت تعينيه. لا أقصد أن تعينيه بالمال، لا، ماشي، إعانة المال مطلوبة، ولكن إذا أنت دللتيه على وسيلة يجب عليك أن تعينيه عليها. لو دلتيه على وسيلة عينيه عليها. طيب تعالى أنا هجيب لك الوضوء، هجيب لك المية وأوضيك، أنا إن شاء الله عز وجل أنا هاجي معاك في المكان الفلاني، أنا إن شاء الله عز وجل أنا هقف جنبك، أنا إن شاء الله عز وجل أنا هصلي معاك جماعة. طب يلا بقى نصلي جماعة أنا وأنت، طب يلا بينا مش عارف نغير الشريحة، طب نعمل كذا. أعينيه على فعل الطاعة، أعينيه على ترك المعصية. يجب عليك أن
تنظري إلى المواطن التي ممكن تكون فرصة في أن يفعل طاعة وتدخليه فيها، والمواطن التي يريد أن يفعل فيها معصية وأغلقيها عليه. وهذا لا شك لا يعلمه إلا أنت، لأنك التي معه في البيت. يبقى احنا عندنا 3 وسائل: أول حاجة الدعاء، تاني حاجة الصبر عليه، تالت حاجة إعانته. طبعا ده كله يتوج بالنصح المستمر، النصح المستمر في البيت. إذن احنا عندنا الوسيلة الثانية من وسائل إصلاح البيوت هي متعلقة بتكوين البيت، اللي هو الزوج والزوجة، اختيار اتكلمنا فيه، ثم إصلاح الزوج والزوجة. يجب على الزوج أن يسعى في إصلاح زوجته بالوسائل الشرعية، ويجب على الزوجة أن تسعى في إصلاح زوجها بالوسائل الشرعية، حتى ينتج هذا السعي رجل وامرأة، زوج وزوجة صالحين، ينتج الرجل والمرأة أولادا صالحين ينتفع بالأب والأم، وينفع الله تبارك وتعالى بهم المجتمع، وينتفع بالدين وينفع دين الله تبارك وتعالى. إن أهم حاجة عندنا ديننا، لا أصلح أولادي من أجل الدنيا، إنها من أجل دين الله تبارك وتعالى. فهذه الوسيلة الثانية من وسائل إصلاح البيوت، وهي السعي في إصلاح الزوج والزوجة. وفقنا الله تبارك وتعالى وإياكم لما يحب ويرضى. لقاء في الوسيلة الثالثة إن شاء الله تبارك وتعالى. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.